أحلى غدوة سمك هتعمليها ب65 جنيه بس. يعني النهاردة هنعمل غدا اقتصادي جدا. يعني لما تغدي البيت كله سمك ب65 جنيه، تهيألي كده مفيش بقى بعد كده توفير. أحلى فيتامينات وأحلى أوميجا 3 وكمان ببلاش، يعني 65 جنيه. غدا اقتصادي جدا، هناكل سمك وهنشبع ب65 جنيه. يعني ما تقلقوش، زي ما انا وعدتكم هنعمل فيديوهات موفرة جدا وفيديوهات اقتصادية وكمان كلها فوائد. يعني هنعمل الفيديو بتاعنا النهاردة بطريقة اقتصادية وطريقة بسيطة وطريقة موفرة خالص. يعني ما تعملي صينيتين سمك ب65 جنيه، مفيش بعد كده توفير. زي ما قلتلكوا هنعمل مع بعض أحلى الفيديوهات وأجمل أنواع الغدا وكمان بطرق اقتصادية. تهيألي مفيش بعد كده. وزي ما قلتلكوا برضو عملنا فيديوهات اقتصادية، فيديوهات موفرة. هنعمل مع بعض برضو فيديوهات عن ميزانية اقتصادية بطرق كتير وأفكار كتير برضو هتستفادوا منها. يعني هعلمك دايما ازاي توفري من مصروف بيتك وازاي تحوشي وازاي كمان ما تحرميش بيتك ولا ولادك. كل ده هتعرفيه معانا في الفيديو بتاع النهاردة وفي الفيديوهات اللي احنا هننزلها دايما مع بعض. بس ياريت تشتركوا في القناة وتعملوا لايك للفيديوهات علشان الكل يستفاد. زي ما احنا شايفين الغدا بتاعنا النهاردة كان ب65 جنيه سمك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايب قلبي في قناتي، قناة حي توفير مع اسم محمد. هنعمل مع بعض النهاردة أكلة اقتصادية جدا. هنعمل أحلى سمك ب65 جنيه. هتقوليلي ازاي 65؟ افضلي معانا لنهاية الفيديو. بس ما تنسيش تعملي لايك للفيديو وتشتركي في القناة علشان تستفادي من كل الفيديوهات اللي بنقدمها وعلشان يوصلك كل فيديو ننزله وتفيدي غيرك لما تشيريه. احنا النهاردة بقى جبنا ب65 جنيه سمك وبسارية. طبعا البسارية دي احنا دايما نسمع ان قيمتها الغذائية عالية جدا، فطبعا هي لما نعملها هي مش عيبة على فكرة، يعني هي جميلة جدا. بس المهم ان انتي تفكري ازاي تعمليها بطريقة صح. انا بشوف ناس ما بتحبش تنضفها، بس ما اكدبش عليكم انا جربتها بالشكل ده. يعني فعلا طلعت حاجة كده قمة النظافة والتوفير، وكمان يعني فيها يعني حاجة جميلة كده. البسارية يعني ما تستقلوش بيها حبايبي. مش علشان إن هي بسارية واسمها كده وحجمها صغير يبقى خلاص، لا بالعكس. والله أكلة جميلة جدا واقتصادية خالص وكفاية فوايدها. بس قبل ما نبدأ بقى كده أحب أشكر إخواتي وحبايبي اللي في القناة، كل الناس اللي معانا في القناة وكل الناس اللي بتدخل تشترك والناس اللي بتعلق ولو تعليق صغير والناس برضو اللي بتعمل لايك لأي فيديو. بجد شكرا ليكم كلكم، ربنا يبارك فيكم ويجعلكم دايما في حياتي، وربنا يكبر القناة بيكم وبوجودكم معانا. يعني ربنا يخليكم كده علشان القناة تكبر بيكم. وإن شاء الله يعني لو حابين الناس اللي تدخل يعني تعمل أي تعليق ولو صغير، اكتبوا كده تعليقات علشان أرحب بيكم كلكم وانتوا يعني كده جداد في القناة، كل الناس الجديدة والناس برضو اللي معانا. يعني ادخلوا علقوا علشان أعرف أرحب بيكم، يعني ترحيب يعني يليق بيكم كلكم. زي ما احنا شايفين يا حبايب قلبي بقى كده خلاص هنقول بسم الله ونصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام ونبدأ بقى الأكلة الجميلة بتاعتنا اللي ما أخدتش مننا أي حاجة ولا تعب ولا فلوس كمان. يعني 65 جنيه تغدي البيت كله، بجد والله حاجة جميلة جدا. أنا بجد والله بالنسبة لي أنا مش مصدقة إن أنا عملت الأكلة دي 65 جنيه. بصراحة أنا جاية من السوق من يعني مستغربة، علشان أنا يوم من السوق ده أنا هحط لكم برضو الفيديو بتاع المشتريات اللي أنا كنت جايبة فيها السمك والبسارية دي، هحط لكم تحت الفيديو ده في أول تعليق مثبت. ادخلوا برضو اتفرجوا عليها هيعجبكم جدا. طبعا زي ما احنا شايفين يا حبايب قلبي بقى كده هنشوف هنعملها ازاي. البسارية أهم حاجة اغسليها كويس قبل ما تنضفيها. في ناس كتير ما بتنضفهاش، بس بصراحة أنا بحب أنضفها، بتفرق معايا خالص. في ناس يقولك هي ما فيهاش حاجة أصلا، ده احنا بنعملها ومش عارف ايه. أنا هعملها لكم بقى النهاردة بطريقة جديدة خالص، يعني أعمل لكم البسارية بطريقة جديدة. في ناس كتير
يقولك هي ما بتنفعش إلا تتقلى بس، لأ بالعكس والله، تعمل بيها أي حاجة. أنا بقى هاعملها كده وادخلوا بس شوفوا الطريقة وجربوها وارجعوا تاني اكتبوا لي في التعليقات قولوا لي عملتوها بنفس الطريقة، شوفي طعمها إيه، انسي والله أي نوع سمك عملتيه، بجد هتحبيها جدًا وهتزعلي لمّا تمشي البسارية بيبقى ليها أيام كده معينة. المهم إن إحنا عملناها إزاي يا حبايبي، زي ما إحنا شايفين كده، أنا نضفتها زي ما قُلت لكم، أهم حاجة تغسليها وبعدين تنضفيها علشان ما تتهراش منِّك وتبقى معاكِ مرصوصة كده واحدة جنب واحدة زي ما أنتِ شايفة. طبعًا بعد ما نضفتها بقيت أحطها في مصفى أرصها في مصفى، لو فيها نقطة مَيّة بتنزل تحتها في أي حاجة كده، بتبقى معاكِ البسارية خلاص ناشفة ما فيهاش أي حاجة. طبعًا أنا جبت طماطم وجبت بصل وجبت قرن شطة كده، وعندي الدقة بقى اللي ما أقدرش أستغنى عنها خالص. الدقة بتاعتي اللي هي عبارة عن إيه، عن توم وملح وشطة حمرا وحاجة بسيطة خالص يعني شوية صغيرين من الكمون، عشان ما باحبش الكمون يبقى كتير في الدقة بتاعتي، يعني بتفرق معايا لمّا بتتركن شوية، فطبعًا بتبقى جميلة جدًا لمّا أنتِ تقللي الكمون أو تشيليه خالص مش هتفرق، طب بس جربيها كده بنفس الطريقة اللي باقول لِك عليها، هتعجبِك جدًا ومش هتبطلي تعمليها. طبعًا حدّقت الطماطم بالدقة بتاعتي، وبعد كده حطيت طبق تحت علشان طبعًا البسارية يعني إيه تبقى تشرب منها كده وهتاخد ال الملح بتاعها الانحياء بتاعها، هتلاقي البسارية بقت خلاص نفس الطعم يعني إيه خدت الملح بتاعها المضبوط من الطماطم اللي تحتها. بدأت إن أنا رصيت برضه البسارية زي ما إحنا شايفين وحطيت كده يعني كام قطعة طماطم كده على الوش عشان تديها شكل جميل كده، وبعدين حطيت عليها زيت وزي ما إحنا شايفين كده خلاص هي كده على التسوية. أهم حاجة في الأكلة بتاعتنا يعني تزوّدي الليمون شوية، كل ما بتزوّدي الليمون دايمًا للسمك بيبقى طعمه جميل جدًا، هو إحنا طبعًا غاسلين الحاجة ومصفيينها كويس والسمك اللي عندي برضه السمكتين اللي هو الماكريل ده أو السمكة الزرقا، ده يعني كنت جايبة السمكتين زي ما قُلت لكم، قُلت خلاص هاعملهم برضه كده في صينية وبنفس الدقة والخضار وبعدين برضه ليمون، بس طبعًا البسارية ما بتتحمّلش إن أنتِ هتحدّقيها وتقلّبي فيها هتتهرس وتتهرى منِّك، فأنا مش عايزة كده. زي ما قُلت لِك طريقة البسالة زي ما أنا قُلت لِك كده في أول الفيديو، كده خلاص الأكل بتاعنا يعني جاهز على التسوية، كده بقى بتدخّليه الفرن يعني ما بياخدش معاكِ يعني نُص ساعة أكتر من النُص ساعة شوية، على حسب الفرن بتاعِك، على درجة حرارة عالية من تحت، ويعني هادي من فوق علشان تستوى كويس وما تتحرقش من الوش. كان ده الغدا بتاعنا النهارده اللي ب65 جنيه، بجد بيتهيأ لي ما فيش بعد كده توفير يا حبايبي، يعني لمّا تعملي الغدا ده قيمة غذائية عالية، يعني ما حرمناش ولادنا ولا حاجة، وبالمناسبة البسارية أصلًا مجرد إن أنتِ شِلتِ الراس بطنها نطفت خلاص ما عادش فيها حاجة، وهي ولا فيها سَفة يعني يضايق الولاد ولا يضايق اللي بياكل، يا دوب كده بتغمسيها كلها ببعضها سواء برز أو بإيه، بعيش، بجد والله يا حبايبي جربوها بنفس الطريقة هتعجبكم جدًا، يا ريت بقى تكتبوا لي رأيكم في التعليقات، يا ريت تعملوها وتجربوها بجد والله هتعجبكم جدًا، جدًا، هتدمنوها بجد. جربوها بس بنفس الطريقة الجديدة دي واكتبوا لي في التعليقات. إحنا بنحاول نعمل فيديوهات اقتصادية يا حبايبي زي ما قُلت لكم، وده فيديو من الفيديوهات اللي إحنا قُلنا هننزّلها أو اللي اتفقت معاكم إن أنا هانزّل لكم فيديوهات اقتصادية. كده بقى خلاص خلّصنا الأكلة بتاعتنا اللي تستاهل مليون لايك، يا ريت بقى تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة، ويا ريت تشيّروا الفيديو لأخواتكم وقرايبكم ومعارفكم والناس اللي تحبوهم. خلاص كده يا حبايب قلبي الفيديو بتاعنا خلاص خلص، أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.